الناس الزوينين، الناس اللي باغيين شقه منطقة رحال الشاطئ. اليوم جبت لكم هذا l'appartement اللي ال métrage ديالها 48 mètres carrés. على بركة الله، غنبداو كيف ديما من l'entrée ديال l'appartement. على l'entrée تلقاو الحمام الرئيسي اللي جاب هاد ال finition رائع، جا على l'entrée ديال الشقه. شوفوا معايا الحمام الرئيسي ديال l'appartement جا على l'entrée ديال الشقه. غنمشيو من الحمام، غادي ندخلو directement l'appartement اللي جات بهاد الصالون تبارك الله الكبير ومتيسع. الثمن ديال هاد الشقة 37 مليون قابله للنقاش. شوفوا معايا تبارك الله الصالون اللي جا كبير ومتيسع. شوفوا معايا تبارك الله هذا الصالون كبير ومتيسع، والصالون ديال الشقه. نمشيو من الصالون غادي نمشيو la chambre parentale اللي جات بالبلاكار ديالها والبالكون. هنا la chambre parentale اللي جات بال placard وال balcon. شوف معايا la chambre تبارك الله كبيرة حتى هي، عندك البالكون في la chambre parentale. شوف معايا الله اكبر، البالكون اللي جات في بلاصة l'installation ديال الدوش، وعندك البالكون تبارك الله اللي جا بهاد المساحة الكبيره، وعندك en face معاك كاين بلاكار ديال la chambre parentale. نمشيو من la chambre parentale غادي نمشيو directement la cuisine équipée. جات la cuisine équipée، بلاصة الثلاجه، la hotte fourneau فران، بلاصة ماكينة الصابون، وعندك lavabo. lavabo بقى ما ركبش. la cuisine كتجي بهذا الشكل تبارك الله الرائع، وهاد ال design الرائع، وعندك واحد جليسه en face مع la cuisine. ناس زوينين، هذه هي الشقه، نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. شكرا على المشاهده، الله يسخر لكم، مرحبا بكم مرة اخرى منطقة سيدي رحال الشاطئ.